يوم جديد، يوم سعيد وصباح الخير من مصر القديمة، في وسط الحقول الشاسعة والهواء العليل. الأطفال يلعبون ويركضون في نعيم، وده بيبقى بأشكال مختلفة زي مثلا العرايس والدول الخشبية. ده غالبا بيبقى الأطفال الصغيرين شوية، أما الأطفال الكبار فألعابهم بتبقى أكتر حيوية زي الكورة. وفي طرق كتيرة تانية يسلوا بيها الأطفال وقتهم زي الصيد. يا سلام بقى لو شوية موسيقى، ودي من الحاجات اللي الطبقة الراقية كانت بتسلي نفسها بيها. طبعا ألعاب تانية كتير كلها حركة وتنطيط زي شد الحبل، بس أهم حاجة إنها ما تنتهيش بمصيبة. ما نقدرش نقول كل لعبة بتتلعب ازاي بالظبط، لأن بصراحة كده كتالوج اللعبة ضاع من زمان. ومن ألعاب الكبار كمان لعبة اسمها السند. السند معناها طريق أو بوابة، وهي لعبة قريبة قوي من الشطرنج دلوقتي، عبارة عن 40 مربع وبتتلعب بفردين. ولو زهقت ممكن تلعب لعبة تانية اسمها أسيب. هي لعبة شبه السند، وهي عبارة عن لوح للعب بس مختلف تماما عن السند، لأن الأسيب 20 مربع بس. حاجة ظريفة إن ممكن بعض المربعات تلاقي عليها علامات زي علامة المو، هي العلامة اللي شبه المية، ويمكن لما تقف عليها تخسر أو تتعطل عن اللعب. وفي علامة تانية اسمها النفر. النفر شبه القصبة الهوائية، ودي معناها جميل، فيمكن لما تقف عليها تكسب خطوة زيادة عن خصمك. مش بس الألعاب هي الحاجة الوحيدة اللي ممكن تتسلى بيها في الوقت ده، كمان كان في روايات وقصص كاريكاتيرية، منها اللي سجل الصراع الأبدي ما بين القط والفار. فالقط المسكين ممكن يقع ضحية ويفضل يخدم مدام فارة. يمكن الصراع ده تحول دلوقتي لأشكال من الكرتون زي توم وجيري. ولأن كل حاجة بتتطور، طورت الألعاب وانتشرت التكنولوجيا، والألعاب بقت مجرد تطبيقات على الموبايلات وفيديو جيمز، مش دايما بتبقى مفيدة ومسلية. بس يا ريت نخلي أطفالنا يسيبوا شوية تكنولوجيا ويلعبوا ألعاب حقيقية تطلع الطاقة الإبداعية اللي موجودة فيهم، أفضل بكتير قوي من الفيديو جيمز. أشوفكم المرة الجاية.